كل يوم بنفتح الإنترنت، نتفرج على فيديو، نبعت رسالة، أو نحجز حاجة أونلاين. بس عمرك سألت نفسك الإنترنت ده بيشتغل إزاي؟ السر ده هنكشفه دلوقتي في المخزن السري. الإنترنت مش مجرد كلمة، ده شبكة ضخمة بتربط مليارات الأجهزة ببعض في لحظة واحدة. خلينا نشرح الموضوع بطريقة سهلة جدا. تخيل الإنترنت زي شبكة طرق سريعة، الخوادم زي المدن اللي فيها المعلومات، مواقع، فيديوهات، صور. الأجهزة زي العربيات اللي ماشية على الطرق، موبايلك أو الكمبيوتر. الكابلات والأقمار الصناعية هي الطرق اللي بتنقل البيانات من مدينة للتانية. الراوتر زي إشارات المرور اللي بتوجه العربيات لأسرع طريق. أي رسالة أو فيديو بيتقسم لقطع صغيرة اسمها باكيتس. كل قطعة بتسافر لوحدها عبر الشبكة. لما توصل لجهازك بتتجمع تاني وتظهر كرسالة أو فيديو كامل. البروتوكولات زي TCP/IP بتضمن إن كل القطع توصل بالترتيب ومن غير فقدان. لما تكتب يوتيوب في المتصفح، جهازك يسأل ال DNS عن العنوان. ال DNS يديك رقم ال IP الخاص بالخادم. الطلب يسافر عبر الشبكة للخادم. الخادم يبعت لك الفيديو في صورة حزم بيانات. جهازك يجمعها ويعرض الفيديو. شبكة عالمية معقدة، لكنها بتشتغل بطريقة بسيطة جدا: تقسيم، نقل، وتجميع. ومن غيرها ما كانش فيه يوتيوب، انستا باي، أو أي تطبيقات بنستخدمها يوميا. لو عجبك الفيديو دوس لايك واشترك في القناة علشان نستمر نكشف أسرار التكنولوجيا في المخزن السري.